ومراسل قناة شباب الصعايدة. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. شو بتعمل هنا يا باشا؟ حق المعلم عرعص والله العظيم من بدري. والله العظيم النهارده انا عشيك عشوة حكاية. النهارده بحالنا فرختين ناكلوهم انا وانت في الليل ونتدف ونشربوا شاي وساقع وفرختين من الهيكاية. السلام عليك. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والله العظيم. ايه فيك حياتك حليتك فيها. اي والله خلوهم ثلاثة النهارده معلم عرعر عشان خاطر ولد اخويا عشان ضافهم حكاية هم. يا فوقه يا ابو فوق مين طبخنا النهارده؟ مرتي يا مرتك فقرية. فقرية على طرق مرتك فقرية. انا رحت تحلف بطلقات يا راجل انت كذاب. يا مرتك فقرية. هيا طول نصف العشاء. ده مرة بس مرة علي النعم مرة حكاية ولدتي والله مرة حكاية. مرة انت من قال لك اطول انا قلت لك انا راح اشوفها الاقاها خلصان تروح وجاي تلقاها حكاية ولا انت مرة حكاية. ايش علي النعم تاكل شوربة وتتمجك والله حكاية شوربة تستاهل فوقك لك. الحق يا اخوانا. ايه فوقك الحق فوقه. مالك القوقة. لقيتها ونزلت تعبي في البلاليم والدقة والفروج الكبير يمر وتعبي لي المطبوخ في الشكارة. يخرب بيت ابوها ويلقى في الجبل. يعني هنموت النهارده يا عرعر يخرب بيت ابوكي. هنموتوا يا مرة الفروج طب الفروجة ميتة ولدها ولا راح تفرفق. قال لك انت تصدق يا معلم شفت بعيني. تفضل ايوه شفتها لك بعيني. الفروجة حتموت ودي تعبيها لك وتمسكها تروح ذبحها. ازاي؟ تبدحها ذبحها موت. شفتها انت؟ انا شفتها. يخرب بيت ابوها. بيت ابوها اللي جابها. يقول لك الغرض من الفيديو ده يا معلم انه فيش مرة يعني تبدح يعني فروج عيال عيلتها يمكن بسبب ضرر عيلتها بطن توجعهم بتاع يعني حاجة زي كده يمكن صدرهم يوجعهم زورهم يوجعهم. يعني ما لما كانش فروج عايزينه يعني والصاحي وتمام وتاكل وكل حاجه ما تضحيش على عيالها ما ترضاش على نفسها ما ترضاش على عيالها يعني مش تقول لك تزينه وبتاع وهي تبقى يعني عيانه عندها مرض بتاع يعني حرام عليها نكون يسبب لها ضرر في اسرتها بتاع حاجه زي كده. ولو اوعى تنسى تعمل لايك لقناه شباب صعايده. شباب الصعايده معلم اوعى تعمل لايك لقناه شباب الصعايده وشارك في الفيديو اشترك في القناه اسمها السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. شكرا يا حاج. شكرا يا باشا.